غادي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وحبابي، صباح النور عليكم. كنتواجدوا بمنطقة حفاري، دوار حفاري، ماشي تا منطقة مسوق، كانت منطقة مفرحو. الدوار الذي يعاني الأمرين: الأزبال المتراكمة والطامة الكبرى. هاد الناس كلهم لشريحة من المجتمع ما عندهمش بطاقة التعريف الوطنية. القرن 21 وباقيين كنعيشوا. هذا باش كيبقى يدوي. تفضلي في الدواء، مشي عند الناس، شتينا مزيان. نعتذر عن الانقطاع مرة مره، الويفي راك عارف ال 4G. كيف ما قلت لكم، هاد الشباب تبارك الله في مقتبل العمر، هاد الشابات اللي تا هما في مقتبل العمر، هاد السيدة ما عندهاش la carte. أرملة. وارمله. السيدة كذلك، هاد الشاب ما عندوش la carte nationale، ناهيك على العجرفه ديال المسؤولين اللي قايمين بواحد الدور بكل صراحة مشين تجاه هاد السكينه، الحقره، اللامبالاه. وإلا بغيتي la carte nationale خصك توجد 8000 درهم. دابا اسمع، بطاقة التعريف الوطنية اللي هي من حقي ناخذها نحن الحمد لله كمؤسسة دستورية اللي كيسهر عليها سيدنا، الله يطولنا عمره والله يخليه لينا. كنشوفوا هاد الناس هادو كيتعرضوا للمهانه من طرف بعض الفتات ديال المسؤولين الذي يطالبون برشوه ما كتنزلش على 9000 درهم باش نصاوب لك البطاقة التعريف الوطنيه. اذا الحاكم يحكم. لحد الان كنتكلم، الحمد لله هما واقفين. انا ما عندي علاش غنكذب. السي عبد السلام يجي حدايا، علاش ما بغاوش هاد الناس يصوبوا لكم les cartes؟ واحد كتشوف كاين بيبان كيدقهم، تيقول لك ما كتعطاش هنا. علاش ما كتعطاش؟ وهما هادشي من الفوق، اما من هادو ما كاينش من الفوق. حنا ما عرفنا منين. حنا عندنا هادشي. الداخلية هي اللي كتحكم في المديرية العامة للامن الوطني. كيف اذا هاد الناس ما عندهمش؟ انا كل تاكيد ما عندهمش شي معلومات عليكم. والو، حنا ما كنعرفوا. ممنوعه. اجي عندي. يقول لك ممنوع، اش كتعطى؟ la carte nationale ممنوعه. تيقول لك ماشي شهادة السكنه، تيقول لك ممنوعه. شهادة السكنة ممنوعه. شنو هي ممنوعه؟ مخدرات وقيله. يعني ممنوع. شهادة السكنة ولا مخدرات؟ كاين اللي ساكن اكثر من انا تا ساكن هنا 8 سنين. يعني على الاقل مادام انني ربما هما مبغاوش يعطيوها على قبل داك اللي قبل الاستفاده، يديروا اجراءات ديالهم بان هذا السيد هو الساكن ولا ما ساكنش، وهذاك المقدم يشهد لهم بان هذا السيد لا ساكن ياخذها، ما ساكنش ما ياخذهاش. لا كان كاع فيها شي مشاكل، هذا هو اللي كنعرف. السي عبد الكريم، واحد الدقيقه، هادشي راه واحد الاضافة وكيحمق. واحد الاضافة اللي بغيت نضيفها السي نور الدين، بان القرارات ديال اللي كيقولوا لك ممنوعة، قرارات ديال الداخلية هي ام اللي كتباشر، هي صلب الموضوع. هي صلب الموضوع. اللي كتباشر المسائل، المساطر القانونيه، بحيث اش كتقول؟ عطيت التعليمات للمديريه العامة للامن الوطني. كاين قرار اللي كيقول امتى تغيير ديال البطاقه. هاد الناس بغي يغيروا غير البطائق ديالهم. ما طالبينش شي حاجة ما طالبينش شي كبيرة. حاجه. اكثر من 3 سنين هو ديالي دابا تنمشي تغيير على قبل وليداتي الصلاح. كاع، المدرسه، سبيطار، شي حاجه، l'AMO ما مسجلش. انت انتهت الصلاحية او عاد تغيير العنوان. تتلقى هاد الناس بغا يغيروا غير العنوان، واش ماشي من حقهم؟ فينهم هاد القرارات اللي انت كتجي تبغي تفرض واحد القرار اللي كتقول لا ممنوع باي صفه؟ شكون انت؟ سميتك اخويا؟ خويا احمد. السي احمد شاب عنده وليدات، 3 سنين هذه ما عندوش la carte. donc هذا الا هو غير centre-ville وقال له عطينا الهوية ديالك، غادي يديوها تحقيق الهويه. ماشي مرة ماشي جوج ماشي ماشي مر... يعني غيتعرض للاعتقال يومين spécial روينه. علاش؟ لان السيد المقدم عون السلطة والسيد القائد تعجرفوا عليهم، ما بغاوش يصوبوا لهم البطائق. فاذا بهم ساكنين في الدوار ديال الحفاري كيف ما كتشاهدوا، هي المنطقة كاينه، عايشين هنا، المقدم عارفهم. ولا بغيتو شهادة السكنة 8000 9000 درهم، انا كنقولها على مسؤوليتي وبشهاده الجميع، المقدم والقايد كيطالبوا 9000 درهم. واش الحماق؟ راه منتهى العبث. الا كنا غنمشيو بهذه الوتيره هذه فكن على يقين سيدنا غادي يسخط علينا السخط كبير. ان الحمد لله سيدنا الله يطول في عمره. دائما كيسهر على كل كبيرة وصغيره من اجل سعادة المواطنين ديالهم. دخلت عليكم بالله هاد الشباب هادو، واخا نمشي معاكم بعيد. واحد بغى يتزوج، بغى بنيته، بغى يتزوج من الدوار، وشنو نجوجوهم بالفاتحة؟ راه ما بقاش الفاتحة، ما عندهمش la carte. واش غنجوجوهم بالشيخ؟ ما عندهمش الشيخ. اذا ولا عندنا شي حاجة اللي هي قانون، هي الوثيقة اللي كنوثقوا عقد النكاح. هادشي راه معروف باش ما نكذبوش على راسنا. بغاو l'AMO ما صوبوهاش، يعني منين عزلنا هاد الناس هادو انا بعدا والله استحييت، انا حشمت ملي كيقول لك انا 4 سنين ما عنديش la carte، 5 مالك المقدم ما بغاش. اذا كعون سلطة، والدور ديال شنو هو السيد القائد؟ كنمشيو الدور ديالك. القيادة، كنمشيو. اجي عندي، اجي عندي. كنمشيو القيادة، كيقول لي بغيت نصاوب la carte، كيقول لك ما عندكش شهادة سكنه لهنا، خاصك تمشي تجيب شهادة سكنه. ولكن انت ساكن هنا. اذا هو دوار، انا كنبغي يتحمل مسؤوليته. وعلاش مبغاش يعطيكم؟ لو كيقول لك لا ما نعطيكمش على هنا. واحد الاضافة يا استاذ سي نور الدين، اضافه. شرف يحمق. واحد الاضافة، واحد الاضافة اللي خصنا تقال، هي هاد الناس النهار الاول طلع تاكل كرموس. نشوف شكون قال لك النهار الاول ملي جا هاد عاود السلطة ما عرفوش هاد القائد، ما عرفوش حتى دوز واحد المرحلة اخر المطاف ملي تجي راه هنا، راه هادشي راه ظلم، راه ظلم، وهادشي ما غاديش نسكتوا عليه. هادشي ان شاء الله غادي نديروا التصعيد، غادي التصعيد ان شاء الله. هاد السيد ملي ما باغينش حسنا دوي، ملي ما باغينش يعطوا الناس شهادة السكنة، ما يخلوناش نشريو هنا، كنغامروا بوليداتنا وبحياتنا. حنا بدون ورقة بغينا نصاوبوا للدري غير l'AMO باش نمشيو للسبيطار، ما عندناش la carte. علاش حنا ما عندناش la carte ات؟ ملي كنمشيو عندهم كيقول لك ما عندكش شهادة السكنة. دابا انا مصاوبه غير واحد الورقة وكنقول نطالب اليوم، كنقول لهم سينوا لي فيها، ما باغينش يسينوا لي فيها. واش علاش بالك ما القايد؟ يسينوش ليا فيها؟ او القايد وسعادة القايد، بسيطة باش واش غيسيني انت فيها. موظف في القطاع العام؟ عندك الفلوس صايب la carte، ما عندكش فلوس ما تصايبش يعني la carte. الرشوة، بغينا حقنا. شوف الرشوة ما غتبقاش. بغينا والو، بغينا حقنا. سيدنا الله يستر. والله تيدخل على الخط ان شاء الله، كنوعدكم واحد شرف. حنا وليداتنا ما عندهمش. والله تنوعدكم واحد شرف. الطابور ما عندناش حقوقنا هنا اصلا، راه حشومه هوية. وعار شباب ما عندهمش les cartes nationales. واحد الكلمة غادي يقولها الاخ حتى هو. انا من نفسي مشيت دخلت عند زيد اختي. دخلت عند القايد 3 المرات ولا 4. دخلتي عند القايد. المرة الاخيرة طلع لي الدم، قال لي هز ولادك وردهم فين جبتيهم. على مالو كيصير مالو؟ لي عليهم؟ انا هنا راه قول له 10 راك سنين. مواطن مغربي، انا فوق 10 سنين هنا وعندي راك دلائل مواطن بأن أنا مغربي. ساكن فوق 10 سنين وكنت ساكن أكثر من 10 سنين. اكثر من 10 سنين. وحتى أنت القايد. المقدميه ديالي هنا اقسم لك بالله تا غنتابعك قضائيا، غير هذاك والله ندخلوا ثم معاه والله القضاء. والله تا غنتابعك قضائيا. ندخلوا معاه القضاء. دون المستوى، ما كتقومش الدور ديالك الاداري، لان فعلا السياسة ديالك الادارية فهي منحطه. من غير السيد باغي لك هذا باغي passeport يمشي في حالاته، وانا بغيت la carte. هذا باغي la carte. والله عندي باغي السبيطار. سنين انا تقريبا دابا جاي 8 سنين الشي. هادي باش واقف. تعالى السيد رئيس الجماعة يدخل على الخط. ملي كتبغيو في الانتخابات كتكونوا كتحضروا وجهكم الغيظ، ودابا نبغيو les cartes nationales لا. واش عباد الله القرن 21 واحد ما عندوش la carte قدو قد الوطن؟ وكنقولوا شوف عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. حنا ضد الفساد وضد المفسدين، فلتذهبوا الى الجحيم. والله ثم والله شاد الناس وما تصوب لهم les cartes، والله تنخليو معاهم الدم ديالنا ولا يهمنا شيء. غنديروا التصعيد، وهناك غنديروا التصعيد ان شاء الله. هاد التصعيد غادي ننتصروا، راه الحمد لله راه سيدنا كيستقبل الرعاية ديال الاوفياء. يعطلوك على الخدمة. يلا تهضروا انا هضروا. ارملة، بالنسبة لي انا ارملة ام الولد، شريت هنا، شريت بالكريدي، باقي كيتسني لدابا، مريضه بالسكر، الكوليسترول، tension، ما عنديش الحق نوصل للسبيطار، كنوصلو كيسدوا لي الباب في وجهي. تتجيبي ورقة من عند المقدم. علاش ماشي مواطن؟ ولدي ما عنده، ولدي حتى ديك اللي دار لينا بن كيران وسيدنا ديك 10,000 ريال حرموني منها على ود العنوان، حيت انا بنت تماره وتحولت هنا. بالمناسبة هادشي راه غير قلة ضايعين، قليله، ضايعين، قلة قليله ديال الناس، ضايعين. راه كاينين اكثر من 5 دواوير او 6 دواوير نفس المعاناة. يعني القايد والمقدم بغا يخرجوا بواحد الغنيمة مادية كبيرة، ولكن شوف كنواعدوكم كنا غنمشيو للحبس. لا الحبس ماشي مشكل، غير مدرسه. انا كنقول لك سعادة القايد. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. لا لي ما شوف، ما غنعترفوا حتى بشي واحد. لا للرشوه، الرشوة لا. هاد الناس غتصوبوا لهم les cartes. وهاد الشيء غنشوف غيوصل للناس الكبار. السي الحموشي غيدخل على الخط، علاش انا نتحرم من 10 سيدنا غيدخل على الخط. علاش وانتم اصحاب الرشوة والله لا ديتو درهم. ياك عطا لي سيدنا ما عطا لي حتى واحد، علاش نتحرم منه وانا ارملة؟ بالنسبة واحد المستشار جماعي هنا، واحد السلقوط هنايا، باش نكمل انا ال live ديالي انا ديال la page ديالي، وعارف ناس مسؤولين كيتبعوني. واحد المسؤول جماعي كيهدد الناس وكيستفز الناس، هو مفسد من الدرجة الكبيرة، هو عنده فيديوهات ديال البورنو عين باين، وغنحط ليه داك الشيء وانا غنوريه. المستشار الجماعي انا معاك نتايا على عين باش ننهيو هذا اللقاء هذا وهذا ال live. كنطلبوا من الله وسيدنا يحل في هذه الرعية ديالو. ماشي غير حنا اللي كاينين، غير حنا حسب الظروف ما كاينينش كلنا، كاينين الناس ولكن ما حاضرينش، عندهم الناس ما حضروش، راه كاين الالاف. انت سيدي حنا كاع عايشين بالدواء. شوف الناس، شوف الناس عايشين غير بالدواء. القايد 37 سنة وبنادم، شوف باش عايشين الناس. انا بغيت تسمعناها ولا سمعتيني قضائيا غنفرح. وحياتنا عدوى، فهمتيني؟ انكم انتم مرتشون وبغيتوا الرشوة، والله لا كانت ليكم. هاد الناس ما عندهمش لا حول لهم ولا قوة، لا حول لهم ولا قوة، لا صحيا ولا ماديا. على اي حنا محرومين دابا. كنتمناو الرسالة تكون واصله باش ما نكثروش على الناس. اخر كلمة غادي نقولها، عاش الملك، الحق يعلو ولا يعلو. عاش الملك. حموشي، حموشي، عمنا حموشي، خذ لنا حقنا. ضايعين شحال من حاجة، ولادنا ضايعين وكلنا ضايعين. كنتمنى واحد، وما عندناش حتى ملعب ديال لا، الكره، ما عندناش. كنتمنى من السيد وزير الداخلية اللي عطاني سيدنا السيد الله يطول عمرك باش يعطي التعليمات ديالو، وكنتمنى السيد الحموشي الرجل المناسب في المكان المناسب، لان عطى قرار ديال الادارة العامة للامن الوطني للبطاقه التعريف الوطنية، وكاين قانون مرسوم اللي امر به سيدنا اي مواطن مغربي له الصلاحية. زاوا عندهم la carte، وحنا اللي مغاربة. السنغال جاو هنايا وعطاونا la carte، وحنا اللي مغاربة ما عطاوناش la carte ديالنا. الله يبارك في عمر سيدي، هادشي اللي غنقول. الله يبارك في عمر عاش سيدنا الله ينصرو. والمرتشون الى الجحيم. اول خطاب اللي كيهضر معاه كيقول شعبي العزيز. المرتشون الى الجحيم، شعبي العزيز. المرتشون الى الجحيم، القائد المقدم الى السجن ان شاء الله. هاد الموظفين الفاسدين غادي نوجههم ان شاء الله، غنمشيو معاهم للقضاء، غادي ندخلوا معاهم ان شاء الله. عاش الملك، عاش الملك، عاش سيدنا الله ينصرو. حقوقنا ما كنطالبوش بشي حاجة مستحيلة، حنا كنطالبوا غير بالحق ديالنا. هضر معاهم السي نورسي الثاني.